بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا فتاح يا نفاح يا مرتاح، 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 يا فتاح يا نفاح يا مرتاح. يا تواب يا أواب يا وهاب، يا مجيب يا رقيب يا حسيب، يا مجيب يا رقيب يا حسيب، يا مجيب يا رقيب يا حسيب. يا واحد يا أحد يا صمد، يا واحد يا أحد يا صمد، يا واحد يا أحد يا صمد، يا واحد يا أحد يا صمد. يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير. يا راحم الشيخ الكبير، يا راحم الشيخ الكبير. يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير، يا مغني البائس الفقير. يا دائم المعروف يا قديم، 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 يا دائم المعروف يا قديم. هو الله الخالق البارئ المصور، هو الله الخالق البارئ المصور، هو الله الخالق البارئ المصور. يا رافع الدرجات، يا رافع الدرجات، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. أعوذ بسلطان الله، أعوذ بكرم الله، أعوذ بسلطان الله، أعوذ بكرم الله. يا ودود يا محمود يا معبود، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله الواحد القهار. سبحان ذي العز والجبروت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان ذي العز والجبروت. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي الملك والملكوت. أعوذ بعزة الله، أعوذ بقدرة الله. يا رازق البشر، يا مقدر كل قدر، يا رازق البشر، يا مقدر كل قدر، يا رازق البشر، يا مقدر كل قدر. يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات. لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله الجليل الجبار.
لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الجليل الجبار أعوذ بمغفرة الله أعوذ برحمة الله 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 يا حي لا إله إلا أنت يا حي لا إله إلا أنت يا من العسير عليه سهل يسير اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الكريم الحليم لا إله إلا الله الكريم الحليم لا إله إلا الله الكريم الحليم لا إله إلا الله سبحان الملك المقصود لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب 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 لا إله إلا الله العلي العظيم قل هو الله أحد الله الصمد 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 قل أعوذ برب الناس ملك الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 وهو رب العرش العظيم وهو رب العرش العظيم وهو رب العرش العظيم وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو حسبي الله لا إله إلا هو سبحان الله الحمد لله الله أكبر أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه
أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. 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 سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. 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 رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.